تشاركت مع خويا ودرت معاه تيك توك وربي كتب لنا. ضيفوني، جيت ضيفة عند عادل، عادل ضيفني عند اختو خواتاتو وكاع يحبوني، انا تاريخ نحبهم، نتمنى لهم الخير، ربي يحفظهم. وهو ثاني جاب لي parure، جاب لي الخاتم دارهولي، انا تانيك حبيت نهدي له خاتم. اختي هي دير تيك توك وشتا ال live تاعي وشتا صافي وشتا فلفل والحمد لله.